السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غنتقاسم معكم حلوه بثلاث مكونات فقط بدون فرن، سهله وسريعه في التحضير. قبل ما نبدا الفيديو فضلا منكم وليس امرا ما تنسوش دائما دعمونا بلايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. البنات ندوزو المقادير. البنات كي قلت لكم مقادير سهله واقتصاديه. عندي هنايا 500 غرام ديال الصابلي مطحون، تقريبا 5 ديال الباكيات ديال الصابلي مطحونين، تقريبا في كل باكيه تكون ما بين 90 غرام 100 غرام. وانتوما ممكن ما كفاكمش مثلا الصابلي ممكن ديروا واحد شويه ديال مثلا اللوز مطحون اذا كان، اولا كاوكاو مطحون محمر. المهم ان المذاق تيبقى والمواد تبقى اختياريه. بالنسبه لي انا هنايا عندي كي قلت لكم 5 ديال الباكيات ديال الصابلي مطحونين، تقريبا الطوطال ديالهم تيعادلوا لي 500 غرام. عندي هنايا 250 غرام ديال الزبيب، انا ما خليتوش يعني بالغبره ديالو، انا رطبته غير واحد شويه في المزهر بحال انني غسلته غير بحال خليته ونشفته، لحقاش راكم تعرفوا بان تيكون جامع الغبره بزايد. انا عندي هنايا واحد شويه كي قلت لكم كان عندي واحد شويه ديال اللوز محمر ومطحون، كان مازال لي محتفظه به، يعني نديرو في نفس الوقت يزيد يعلك لي هذا الخليط وفي نفس الوقت يعطيه واحد المذاق وواحد اللذه اكثر. بالنسبه للبنات انا غادي نضيف واحد شويه ديال المذاق ديال الناطا، بحكم ان هذا المذاق ديال الناطا الصراحه تيعطي الحلوه مذاق رائع وتي زعما الصراحه زعما رائعه بكل صراحه. بالنسبه للحليب المركز عندي تيتباع جاهز راكم عارفينه وتيكون طيب بهذا الشكل، ماشي بحال شحال اللي كنت نشريوه تيبقى ساعه الا كله ديال القياب. دابا الحمد لله راه واجد. تنخلطوا العناصر كلها، هذه حلوه اقتصاديه وتتوجد يعني بسرعه وبلا فران بلا حتى شي حاجه. تنخلط العناصر كلها مزيان، غادي نستعمل يد البنات وديك العضه ديال الزبيبه البنات تجي رائعه. والبنات اللي ما تتبغيش الزبيب ممكن دير شي لوز كونكاسي ولا شي كاوكاو، يعني شوفوا الاختيار ديالكم. بالنسبه لهاد المسائل تكون ناشفه تكون بلا فران، راه دائما التكميلات تبقى يعني الواحد تيبدع وتيكمل من عنده. بالنسبه للكراميل غادي نديرو تقريبا راه تدخل تقريبا كلها، انا غادي نقول لكم راه كلها تدخل بكل صراحه بلا ما نقول غادي نعجنوها على حسب الخليط، غادي ندخلها كامله وتجي العضه ديالها البنات ما نقول لكمش رائعه. وما تسخاوش بالماكله ديالها وتبقاو دائما تصوبوها. راه تقريبا هاد العدد تيطيح حتى ل 100 حبه الا كانوا مكورين تكويرات مقادين، ماشي نديرهم اشكال وحده اخرى. لي بول العاديين تيكونوا مكورين مقادين، تقريبا تنطيحوا فيهم 100 حبه تقريبا في هاد العدد. البنات بالنسبه لخلاص التزيين غنحتاجو لا بدا الشكلاط والتزيين. انا غادي نجبد لكم لا بدا داكشي اللي كاين باش عندي في الدار غادي نجبد نزين به حسب الرغبه وعلى حسب اللي كاين موجود وصافي. بقاو معايا على ما نخلط العناصر كلها مزيان. البنات كي تشوفوا العقده اللي صوت تصبح بهذا الشكل، كي تشوفوا بان الزبيب راه متماسك مع لاباط هانتوما، يعني ما تيتفتتش. يعني قلت لكم لا بدا خصكم تمسحوه ما تخليوهش يعني هكاك يابس، يعني الا كان يابس بزاف ملي تكون تكورو تيبقى ينزل. بالنسبه تديروا الاشكال اللي بغيتو، كل واحد يدير الشكل اللي بغاه هو. بالنسبه لي انا ممكن نخرج منه 2 شكيلات بركه اولا 3 على حسب. المهم انه كله تيدار يعني في الشكلاط اولا تديروا بالسيليكون. انا نوريكم لي مول ديال السيليكون، ممكن نديروه في السيليكون تكون الارض فيها الشكلاط على ما تتيبس تنوليو نعمرو بهاد العقده هذه على ما تتقبط الفورم ديالها تنوليو نديرو فوق منه الشكلاط عاوتاني. يعني المهم الزخرفه والطريقه يعني ديال الاشكال تبقى اختياريه ديالكم. المهم انها عقده تجي رائعه بالصابلي والحليب المركز المحلى ومع الزبيب تجي عقده هائله. بقاو معايا على ما نكمل يعني نكورو
وندير الاشكال اللي غادي تشوفوها معايا. البنات غنبدا بهذا الشكل، هو الاول عادي سهل. وبالنسبه للشكلاط انا هذا كان عندي قديم هنا منزل، كنت مغطياه بالسلوفان ديالها في الثلاجه، زدت عليه طريف بين داب، ما خصوش يبقى فوق النار وقت طويل البنات الشكلاط، لا واخا تيبقى الطرف فيه مازال ما دابو، غير بديك الحراره تتكملي الطيب الذوبان ديالو. الشكل عادي البنات. غادي ندير الشكلاط هنا تقريبا، تديروا قياس واحد، واللي ما عندهاش السيليكون ممكن تكتفي غير بهذا الشكل الثاني اللي تشوفوا دابا معايا. تنفضوه مزيان البنات من الشكلاط بحال هذا الشكل، وتنديروا فيها نص كركاعه تجي رائعه، لا في المذاق ولا في الشكل. يعني انا راه عندي محرب الكامل هنايا، تنولي نقادو بهذا الشكل بيدي، ونحاول ما امكن نضرب عليه مزيان الشكلاط باش ما تيكونش الشكلاط يعني ملي تنحطوه تتبقى الدائره ديال الشكلاط دايره بزايد، لا من الاحسن غير بهذا الشكل خليوه باش تجي ديك الدائره دايره من التحت مقاده، تجي زوينه بلا ما تنديروا لي كيسيط البنات. هذا تجي النظره ديالو حسن هكا بلا كاريط، يعني ديك لي كيسات ديال الحلوى. وبالنسبه للتزيين البنات كنتاكد ونعاود بان تيبقى اختياري. تمي تنجيو يعني ناكلوه ديك العضه ديال ديك الكراميل اللي كاين لداخل مع الصابلي مع الزبيب، تيجي العضه ديالو غزاله. هاد الطريقه راه مهمه ان باش الشكلاط ما تيكونش تيسيل في الجناب بزايد. بالنسبه للقرقاع دائما البنات حاولوا ما امكن من تشريوه دخلوه، يعني لا بدا تنقيوه لا بدا تلقاو فيه شي حويجه ماشي هي هذيك، نقيوه لا كانت فيه شي حاجه ودخلوه للفران غير تيتصهد واحد شويه وتتخرجوه، تتبقى العضه ديالو غزاله. لاحظوا البنات بان الشكلاط ما سايلش ديك الدوره بزاف ومنقط، وعاد تبقاو تقادوه بالموس غير بالفرشه تبقاو تضربوا عليه بلا شبكه بلا حتى شي حاجه، بلا تزعليك ديال الشكلاط بلا حتى حاجه، وتيبقى نقيقي. وبالنسبه للتزيين كي تشوفوا راه تتبقى دائما اختياري. كي قلت لكم البنات بالنسبه للتزيين تيبقى اختياري. يعني واخا تيطيحوا هاد الحبات حاولوا ما امكن توليو تهزوهم ما تضيعوهمش. هو كاطو رخيص وسريع في التحضير بلا فران بلا حتى شي حاجه، وممكن يبقى مده في الثلاجه اولا المجمد ما تيوقعلو حتى شي حاجه. جاتني واقيلا اليد احسن من المعلقه، اليد تنتحكموا فيها البنات.
تنستمروا البنات بنفس الطريقه. حتى تنكمل العدد اللي عندي كامل. البنات من بعد ما كملت بالنسبه للاشكال اللي تشوفوها زوقتها بهذا الشكل على حسب اللي موجود، وانتم الاختيار تيبقى لكم. وبالنسبه حتى اللي ما بغاش دير الزبيبه البنات، هانتوما تشوفوا ممكن دير المشماش، ممكن دير كيوي. المهم المسائل تتبقى دائما تكميليه. نتمنى باذن الله الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها. راها غزاله وفي نفس الوقت تنقول انا راها تا نظره راها بريستيج، يعني تجي غزاله بكل صراحه. نتلاقاو باذن الله في وصفه واحده اخرى، وتحياتي للجميع. خليك في دارك، تحمي بلادك وناسك وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.